السلام عليكم، معكم القناة ديال اجونس زرابي. مبروك العواشر ديالكم، دخل عليكم هاد رمضان بالصحة والسلامة ان شاء الله. بالنسبة للعرض ديال اليوم جبنا لكم واحد الفيلا اللي كتباع بقرية اركمان، قريبة على البحر، واحد 400 متر، فيلا محفظة. المساحة ديالها الإجمالية 412 متر مربع، والمساحة المبنية 115 متر مربع. فيها هاد الجردة مع الجنب والقدام، كاين الباب ديال الكراج ملي كتدخل السيارة، وكاين الباب الاخرى ديال الفيلا من الجنب كيفاش كتبان، جايه فواحد البلاصة كالم مزيانة بزاف، فيها السفلي والفوقي. هذه هي الفيلا كما كتشوفوا معنا هنا. صراحة واحد البلاصة مزيانة بزاف، قريبة على البحر كما قلنا 400 متر، يعني على الرجل واحد 5 دقائق هكاك ولا 6 دقائق. هنايا كاين واحد الصالون كبير فيه شوميني، كاين سيجور، كاينه هنايا لا كويزين اللي لتحت كبيرة، كويزين ايكيبي. هنايا الدروج اللي كيطلعوا للفوق، وكاين فيها 3 ديال لي شومبر. هنا بعدا الصال دو بان، الحمام كاين هنا. هنا كاين الشومبر الاولى، لي شومبر كبارين، لي شومبر. غادي بالنسبة للناس اللي باغيين يسكنوا تما، يدوزوا العطل ديالهم في القرية على جنب البحر، او لا حتى للناس اللي يقدر يشريها ويعاود فيها الكرا هو، لانه الكرا كيكون مطلوب تما بزاف في الصيف على جنب البحر. هنايا البيت الثالث كما قلنا، المساحة راه 412 متر مربع، والمساحة اللي مبنية 115 متر مربع. دابا غادي نطلعو للبروميير ايطاج. الجو مزيان بزاف تما. هنا في الدخلة كنلقاو واحد السيجور، كاين بيت على يدنا ديال اليمين كما كتشوفوا هنا. كاين حمام، وهنايا كاين واحد الصالون كبير ما شاء الله. بالنسبه للناس اللي مهتمين بهذا العرض هذا، ما عليكم الا اتصلوا بنا على الرقم اللي كاين في اسفل الشاشه، او لا تزورونا لاجونس ديالنا اللي كاينه في حي النعناع، اقامه ايمن في الريتشوسي مدينه الناظور. حتى نتوما اللي عندكم شي عقار بغيتو تبيعوه او لا تكريوه، ما عليكم الا اتصلوا بنا على نفس الرقم. هذا هو الصالون كما كتشوفوا، تبارك الله كبير، عنده الشراجم على 3 فاصاد، لانه الفيلا عندها 3 فاصاد. 3 د الواجهات اللي كاين في هاد الفيلا هادي. كاين هنايا المطبخ الثاني، كاين مطبخ لتحت ومطبخ الفوق. كما قلنا عندها التحفيظ ديالها محفظة، قريبة 400 متر فقط على البحر. بالنسبة للثمن ديال البيع فهو 220 مليون سنتيم قابلة للتفاوض. متنساوش ايضا تدخلوا عندنا السيت ويب ديالنا اللي هو www.agencezarabi.com، غتلقاو فيه كاع العروض ديالنا، كراء او البيع، شقق، منازل، فيلات، كلشي غتلقاوه تما. كنشكركم على المشاهدة ديالكم مرة اخرى، ونتمنوا ان شاء الله نتلاقاوكم في فيديو جديد ان شاء الله بحول الله. ما تنساوش ديروا الابوني في لاشين يوتيوب ديالنا، وتفعلوا زر الجرس باش دائما يوصلكم الجديد. كنشكركم مرة اخرى، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله بحول الله.